والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سيداتي انساتي سادتي مخداتي ووسادتي، اما بعد مرحبا فيكم في Tropico 5. شو رايكم؟ بس intro محترم صح؟ اول شيء اشكركم جميعا شخصا شخصا فردا فردا على هذا التعاون الجميل وعلى هذه المتابعة الرائعة وعلى كل شيء موجودين فيه في القناة وكل شيء تسوونه عشان دعم القناة. الصراحة ما تقصرون وما فيكم حيلة. Produce various crops. ما في الجزء الجديد، الجزء الجديد في شغلات غير، بيكون 6 بس مش موجود. هايل شو؟ ليش عطيني هايل؟ انا ما ابغى هايل، مش عاوز. Country house ما نبغى. هذا القصر مالنا، شو بيقعد عند القصر؟ Construction office، حلو، عطيني construction office. احيد اذا كنت غلطان. R هي R R R هني. خلينا نسوي ممر حق القصر. لحظة، ممر من هني لين هني، وهذا لحظة. زين خلينا نسوي هذا لين ما نقدر. زين مربع وندق انزين لحظة، وني على اخ build menu demolish. لحظة، ليش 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 ليش؟ ما اقدر اسوي. لحظة، يمكن لازم اشغل اللعبة. ايه من ندق عليه يستوي، بس لازم اشغل اللعبة. المهم بنبدأ بداية بسيطة. عندنا 4 سنين على التاريخ قبل لا نسوي اي شيء، فلازم احسب حسابي واقعد انتج شوي شغلات. اول شيء بسوي منطقة مزارع سريعة عن جلدتي مرة على الطاير. نسوي مزارع هني جنب المدينة، او حتى من هني لين هني، خلي المزارع تتقابل. انزين الحين الحاصل ان عندنا بيكون، يا حبيبي فكنا انت قم مينيو خايس. انزين teamster هاي اللي يودون سامان transfer team الى اخره. نحن ما نبى هذا. Raw resources ما نبى. Plantation ranch plantation نحن نبى الحين مزارع. اوه والله قياسي زين كان، صدقون والله قياسي حلو، والله عليه قياس. Build menu again بنبني plantation ثاني، مزرعة ثانية. Okay لا تقول لي المزرعة يبالها مدخل من قدام، زين مدخل هالصوب يا اخي، والله عيب، والله عيب يا زول، والله عيب. عاد لازم اغير لازم اغير ساعدوني ساعدوني اغير هذا. Demolish نسوي هذا نمسحه، وهذا الخط نمسحه كامل عن بكرة ابيه، وني على البنا وني على ال resource وني plantation ونغير اتجاه ال plantation. 1 نباه، 2 نباه. واحسن تبون صدق الطريقة هاي شوي هني. Okay كامل كامل 100 100. انزين اللعبة شغالة عندي، اللعبة شغالة، ما عندي objective، ما عندي شيء، ما اسوي شيء. شو السالفة؟ انزين تعال حبيبي. Build 1 logging camp your mandate will extend by 6 months. حلو، نبغى نبني اللي هو هذا حق الخشب، تعرفونه؟ هذا شو يسوي؟ هذا يجيب لنا خشب. بس نبغى مكان قريب يبنونه بسرعة. لحظة هني، اخص اخص اخص. زين هذا شو بنسوي فيه؟ هذا بنعطيه quick building، خليه يبني. هاي الواحد فيهم عندنا كم فلوس؟ عندنا 88,000. Treasury additional mandate 12 months mandate. خلينا ناخذ 12 شهر. عندنا عقود، عندنا سوالف، عندنا دنيا نلتزم فيها. كم نسبة عندي الناس؟ هذا شو يسوي؟ logging camp، خلينا نرفع ميزانيته ل60. manager none، خلينا نحط له مدير hire. ما اعرف شو سويت انا، بس حطيت مدير حق الموضوع. زين، الحين عندي مجموعة شغلات مفروض اني اسويها، انا شبه متأكد، بس شو بنسوي؟ نسوي research، upgrade farm، trigger cowboys الى اخره. خلينا نعطيه research هني على الطاير. الجزء الجديد لازم نبني اظني جامعة، هذا انا. زين، نبني جامعة، desk construction الى اخره. build menu، نبى industry، ما نبى ما نبى، ما عندنا شيء. country house بعد بدري عليه، خلهم عايشين في الاكواخ مالهم. opera house ما نبى. زين، عندنا approval rate 10%، شو السالفة؟ انزين، هم الحين تعبانين يكرهوني ترى، والله ما لومهم الصراحة، ومفروض يكرهوني. quick build، خلينا نعطيه 2000. خلينا نشوف شو option ات عندنا نحن نقدر نتحكم في المزرعة. اول شيء نحن شو ننتج؟ okay، change crop. الحين قاعد اسوي موز. okay، خلينا نغير الموز الى هذا اللي هو شو اسمه، quick build مرة ثانية، غير موز. ها teamster عندنا ولا ما عندنا؟ هاي teamsters office، هاي اللي بيحاولون لكم. عندهم ناس 1 2 3 4 5 6 7 8 9، يجون هني يروحون يشتغلون، ما عندهم مدير. ها شو سالفته؟ Increase budget payment by stolen money goes to the Swiss bank account. okay حلو، هذا بنغيره من الموز الى coffee، وغير ال coffee شو ابى؟ Change crop، ابى خله bananas، خله bananas، خله bananas، ما عندي مشكلة. الحين عندي ناس انا يشتغلون، يعني عندي 150 نفر، عندي 38 غير متوظفين. قبل لا اجيب ناس زيادة بالاكواخ الكشرة هاي. انزين، قبل لا اجيب ناس زيادة الحين خلونا لان نحن شو نبى نسوي الحين؟ امشي على مجموعة مهمات وازيد يا اصدقائي الفترة اللي عايش فيها في البلاد. Build library، you receive more task. Okay، خلينا نبني الحين مكتبة. المكتبة بتكون تحت resident، لا والله نسيت وين كان. Luxury، tourism، education، المفروض يكون welfare عند هذا library تحت education، research and education، البحث و ربع. انزين، خلينا نبني هذا، هذا بيعطينا وايد task ات فلها السبب. وين بابها؟ ايه هذا الباب في زراعة قدام صح؟ خلينا نحطه هني على مدخل المدينة وانتم هين تشوفون. ما يصير نبني وايد شغلات، فاظني الامور طيبة بتكون. انزين، هذا شيء يبغى منه حلو. هذا الشيء يسوي unlock trade one free ship. انزين، هاي نقدر نسوي الحين شو؟ تجارات عالمية. Start silver package includes الى اخره. Buy platinum for additional trading، buy silver package و2000. انزين، الحين لازم نبني نحن ال trade ولا هو مال السفينة مالنا. بفتح 4000. انزين، هاي شو نسوي؟ نسوي عقود. عقود شو؟ مثلا هذا في حليب، لازم نصدر حليب. هذا نستورد مثلا corn. حلو، عندنا وايد شغلات. عندنا هني agriculture. نحن الحين شو عندنا؟ مثلا coffee صح؟ انا الحين ابى شو؟ بصدر coffee. انا شو حطيت؟ Coffee مثلا هناك صح؟ ابى اصدره برا، بسوي add ship. حلو، عندي الحين تصدير شو؟ Coffee. ابى استورد شيء ناقصني، بس انا عندي شغلتين انا سويتهم حق تصدير، اللي هي مش موز، لا ها كله موز. شو السالفة؟ ابى coffee يا حبيبي. انزين، وانت شو؟ Cancel construction، quick build، لا، change crop، واثنين coffee، change crop. انزين، ابى هايل، ابى اصدر coffee. كم انتاجهم هايل عندنا؟ لحظة، monthly production. خلينا نزيد ميزانية ال coffee وال off job quality 65 literate. Okay، هاي ما يبغى الناس متعلمين، هذا الحلو في الموضوع. Location minus 12 الى اخره. Produce various crops. زين، خلينا نشوف هاي اللي بيزرعون coffee الحين. ما اعرف كم بينتجون عندنا coffee الصراحة، ما اعرف. خلينا نعطي هذا quick build ونرفع ميزانية المكان. Wool على اساس انه ينتجون هاي ويصدرون. Okay، خلهم يصدرون شو؟ Coffee. هاي اللي بيصدرون لنا coffee برا البلاد. Okay، انزين، الحين ابى انتج شيء ثاني اللي هي ابى اسير ورا. المشكلة ما كان المكان اللي اخترته ما احسه موفق بصراحة. هذا mine، هذا منجم، فخلي الشارع هذا هني، بني بشارع من هني لين هني. مش مستكشفين نحن. اذا ابى ايي هني لازم اسوي explore. فشو بيستوي؟ اللي بيستوي اني انا بيي الحين وين صار هذا ال resource؟ بزرع ranch، بزرع، بحط ranch. Okay، ال ranch وين الباب؟ Okay، هذا الباب. ابى ranch، ranch ثاني. زين، نسوي لهم هاي ال cook belt 800. حلو، زين، cook belt 800. زين، هذا بنحطي له budget اعلى، وبن livestock ابا goat، ابا حليب. حلو، change livestock. عندنا هني change livestock، نبغى حليب، مش هذا، هذا change livestock goat، دق عليه. زين، ونرفع ميزانيته. خربطانية شوي. زين، الحين شو بيسوي؟ ما عندنا، بنصدر نحن صح؟ Logs عندنا زيادة، وعندنا corn، عندنا corn زيادة بعد صدرنا اللي هو الذرة. المفروض يجيب لنا فلوس. لحظة، ما يجيب لنا فلوس؟ وين الفلوس؟ Okay، expected revenue 1000. الحين لازم نجيب اكثر. ها كم team عندي شغال انا؟ شغالين هايل؟ اي والله شغالين. ها شو شال؟ اقدر اذبحه ب2000، اقدر ارشيه. زين، خلنا نجيب invite foreign worker، invite foreign worker، invite foreign worker، invite foreign worker. Okay، خلنا نجيب ناس من برا. لحظة، ليش؟ خلنا ما نبغى هذا ال library. حق شو ال library؟ سؤال. اقول اهدم، نحن كنا نبغى حق ال task هذا بس. انزين، objective explore 5 export 5000 log. Okay، مو مشكلة. الحين لازم نصدر 5000 قطعة خشب، وما حطينا اصلا مكان. Okay، نحن حطينا مال مش حالك يمشي. Logging camp بحطي واحد، واحد المفروض يكفي والله، المفروض هذا يكفي. Valuable logs 30,000 بيحطون، ما عندك مشكلة. ما ابى المكتبة، حق شو ابى المكتبة انا؟ ليش انت متعب نفسك بشغلات زيادة؟ زين، عندي ناس unemployed 21، يعني عندي مجال اني اتوسع زيادة. هاي ايش اخبارهم؟ هاي ايش اخبارهم؟ احس ما يكفون. خلينا نزيد ميزانية. هذا increase budget by manager. هاي شغلته يطرش البنك السويسري مالي. زين، الحين انا ابى وقت هدفي الحين اجيب وقت زيادة حق نفسي، اشتري وقت حق المدينة هاي تمشي. لكن explore ب1000، خلنا نسوي explore هني. يلا خلنا نستكشف مكان قبل لا يجينا هجوم ويجينا هذا ويجينا ذاك وخربطان عندنا 143 واحد نقصوا صح؟ زين، الحين شو بنصدر؟ Okay، بينا 3000، الحين 53,000 ما يكفي، ما يكفي ابدا، ما يكفي. لحظة خلينا ناخذ عقد زيادة trade. زين، الحين جالس اصدر coffee، ابى استورد شيء. لحظة، اذا صدرت انا الحين عندي عقد تصدير. زين، export مثلا iron for 2000 ولا logs 900، واسوي import ب900، يعني اروم اضرب فايدة وانا قاعد، يعني اروم ابيع وانا قاعد. يعني هذا كم كميته؟ Travel time 3 شهور، price 600، logs هذا كم؟ 3 شهور، 5 years contract، 5 years. From time 3 months. I have no available ships. okay مو مشكلة، بس الحين ship ما اقدر اضيف سفينة. okay اذا تي السالفة we don't have enough ships. زين ابى اورد واصدر اكثر. زين كيف ترتيب؟ ما اقدر اشتري سفينة ثانية. انا اعرف كومنتاتكم بتفجرون الدنيا الكومنتات على الموضوع هذا التخبيص اللي قاعد اسويه. انزين لحظة خليني اشوف كم عندنا stock العلني. Monthly production 280، coffee output، lifetime الى اخره. هني ما نبى close، ابى شيء ثاني. انا ابى اعرف ها الحين رايح يستكشف يا ريال يا ريال. انزين ما عندي السفن الحين. Add ship begin الى اخره. انزين خلينا نشوف الحين نبني. ابى ابني مكان يسكنون فيه على اساس اشيل ال shacks هاي كلها. ابى ابني وين residential؟ هذا هو residential. ابى house ما يستوي. ابى بيت، ابني عند بيوت 1 2 3 4، ونحطي شارع قدام هالبيوت هاي كلها. بسوي صفة بيوت. okay بسوي صفة بيوت. انزين بسوي صفة بيوت هني. جاي بالعيد خبص ام اللعبة انا شكل اليوم كل هذا shacks اهدموهم. خلنا نسكن في البيوت. طبعا ما بسوي اي شيء finish now الحين، طف خلهم برايهم، لان نحن الحين عندنا نخلص 5000 log صح؟ فشو ابى اسوي؟ ابى حد يجيني هني يسوي logging بعد، لان الحين lifetime profit 2000، هذا 3000، نحن ال logs 2000 وشي. وحتى اذا سوينا trade ولا whatever، خلينا نزيدهم شوي. Budget manager، عندنا managers؟ ما عندنا managers. Budget plus 10، explore resource each. نبى research، upgrade farm برايا cowboys ranch upgrades محتاجينه طبعا. زين نبى upgrade حق هايل. اظني يبالنا شيء عشان نسوي research اصلا في كل الاحوال ترى على فكره. زين بس الحين ها شو؟ Catches fish. نقدر نصدر سمك، نقدر نصدر سمك. زين ها مكان حق السمك. Okay زين وين حاطنا؟ حاطنا على شو؟ على concrete، على البحر حاطنا. ها ما ينفع. زين هني okay هني مو مشكلة. خل وصل هذا هني على اساس يون teamsters، وبنحطي مبنى teamsters هني على اساس يحولون السامان. احس اللي عندنا ما يكفون. هايل احس يبالنا زيادة منهم. Wait هاي خله عند ال log camp هني عشان يطلعون من هني وهني يكون اقرب من هايل. يعني هايل شغلهم الاساسي ينقلون سامان المزارع، واحس انهم مش ملحقين نوعا ما، احسهم مش ملحقين ما اعرف. بعدين بوفر شوي وظائف زياده. خلي هذا على طول 1200. زين وعلى الاغلب بنصدر سمك ترى على طوله، من يبدا بنصدر، ما ظني قضيه. انزين local الى اخره، ما نبى foreign، نبى نزيد ال budget على طول الى 75. ما بخلي كامل فوق هاي. ابى local consumption. هي خلهم ياخذون، نبى ياخذون، نبى ياخذون، احنا نبى الناس ال locals ياخذون. زين طلعوا صيدوا، ممكن طلعوا صيدون، طلعوا طلع صيد او حوك. نبى time، وصلنا 3 سنين والله بني بالعيد. Have a grocery revolutionary support. خلنا نسوي لهم دكان، يبون دكان الحين الى اخره. Research and education لا كان raw resources residential لا بيكون مش tavern، لا نبى نحن grocery. Grocery هو تحت شي يكون welfare صح؟ ايه welfare اللي هي. ما اظن الحياة طيبة، خربطان مالهم. زين، دكان خله هني عند المزرعة، حد يشتغل في المزرعة. 650. استكشفوا المكان، وايد حلو وايد حلو. انزين يبنى الدكان، هذا الدكان، ايه هذا الدكان. okay، importance new trade route. لا باخ 2000 ما باهن. 3 متعلمين، خليني ب3 متعلمين. بس okay، اذا يبنا 3 متعلمين نحن عندنا مشكلة فلوس، مشكلة وقت. يعني الحين اذا نحن خليني foreigner 500، خل اي حد يشتغل. نبي الدكان ينفتح، نبي الدكان يتبطل. زين ترى الحين اذا انتم ما زدتوا لنا وقت، your one foreign workers have arrived. okay، new fortune تروبيكو. انزين البيوت اللي عندي كفون كم نفر؟ انا عندي كم واحد ما عنده بيت؟ homeless عندي 20، برايهم 20 مو مشكلة، بيبنوا لهم هاي البيت يعيشون في اي شيء الحين، مش قضية. trade ابى ازيد سفينة يا اخي، والله بزيد سفينة. logs الحين بيسوون export اظن حق 5000 تقريبا. خلينا نسرع شوي، لحظة. ممكن بسرعة، ممكن بسرعة يا حبيبي عليكم. 3 سنين باقي لي، 3 سنين كيف المفروض اعيش؟ سؤال. Milk coffee expected. ابغى اسوي export. هذا شغال؟ اي هذا شغال. كم قاعد ينتج؟ Local food consumption 7، 660، profit كذا، fish output 2000 وشي. زين ليش ما نسوي export؟ ليش ما اقدر اسوي export؟ ما عندي سفينة يا اخي، يخرب بيتي. ابى احط شيء ابيعه بس مش قادر. وعندي teamsters هني شغالين ولا؟ ايه شغالين teamsters، ياس يحولون السامان. ما عندي قضية انا هني مع ال teamsters، بس شو نبى اخلي السفينة اللي بعدها متى بتي؟ لحظة، بتينا السفينة اللي بعد. ما عندي معلومات يا اخي. Better job quality، امسك export things، خلصونا. زين خلنا نحن نسوي upgrade حق هاي، المفروض اقدر اسوي لهم upgrade صح؟ ولا ال upgrade اوتوماتيك؟ Well off. خلنا نشوف انتاج كم زاد. Monthly production، خلنا نشوف local food consumption، ما حد قاعد يستهلكه محليا. زين خلنا نزيد هذا، اقول لكم control، المفروض كلهم نفس الشيء. Okay حتى هذا ليش ما قاعد ينتج شيء؟ لحظة، شو قاعد ينتجون هاي ال corn؟ هذا ينتجون coffee. Change crop. وبحط مزرعة. Okay تعال. 12 شهر. Nice thank you. خلينا اشترينا على ال contract ماله بعد فترة زيادة. انزين شو اخبار ال log؟ Oh I finished. Nice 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 nice. في عندي contract انا شغال صح؟ هذا 3 شهور contract 5 سنين، 40 شهر باقي. Okay هذا معناه خلونا نسوي research. Okay خلينا نشوف شو السالفة. لحظة، هاي لنا لعبة ورا راسي، انا ما اعرف اذا انتم اصلا تبون اللعبة ما تبون. يا اخي فكني من ال tool مالك يا عمي. هاي شو؟ Construction office زيد. خلنا نبني، خلنا نبني. انا ليش وايد معقد الامور؟ لحظة، شو عندي انا هني؟ اللي هي research. شو يبون؟ Library. على اساس نسوي research، صح؟ لازم مكتبة. ال library وين بيكون؟ خلنا نحطيه عند القصر. 5000. والله ندمت، والله ندمت انا الصراحة، ندمت ندم شديد، انا ندمت ندم شديد، تو ندمت الصراحة. انزين الحين المفروض shit، المفروض ان نحن اخسر كل فلوسي عشان هذا يجيب له واحد اجنبي، صح؟ المشكلة مش قادر احصل مهمات، الحين كانوا يعطونا مهمات اسهل من كذي. يا اخي قم انت الحين قاعد ادق كل شوي. كم واحد عندي مش موظف؟ عندي 12 واحد غير متوظفين، مهاجرين 6 جايين، عندي 2 انولدوا تو من قريب. نبى، ما نبى جيش، لا نبى وين صار وين صار؟ بعد وايد شغلات مش فاتح انا. غرفة هذا مال سمك، بس ما نبى سمك لان نحن الحين لان تشوفه ما قاعد اصدر اي سمك حاليا، وكل باقي شهرين بعد السفينة الجاية توصل. هذا شو كل شيء حط لي سهم عليه على فكرة، انا ما اعرف السالفة. ايه ال trade route مالنا هذا ومش قادر اضيف اي سمك. الحين خليه بناس، يعني خليه تشوف شو هذا. Build new guard towers، accept ولا close؟ Okay revolutionary هذا هو. خلينا نصير military. Guard tower بيكون طبعا واحد هني قدام القصر، طبعا اكيد قدام القصر. وين ببني؟ 2200؟ لا ما بسوي لك quick build، هذا راح يعثرني quick build، راح يسرع اللعبة اوفر. شو قال quick build؟ قال والله يبون العيد. شوف والله يضربون خطوط رايحين. Okay acceleration شبوث هاشيبا يقول give this majesty subject food so you should mail them pay them now free food thing. يقول لازم يدفعون على الغداء. Okay okay خلينا نسوي الاثنين، بس كيف اسوي لهم issue هاي؟ ما اعرف كيف اسوي لهم issue الصراحه، صراحه مش عارف. خلينا نشوف شو يبغى الحين. انزين هاشي together without you entire world should crumble and forever perhaps الى اخره الى اخره الى اخره. Need some at least number but you have any ideas. Arm wrestling، نسوي مسابقة مصارعة باليد، مسابقة غناء، مسابقة سباحة، ما اعرف. مشكلة يبغى لهم هذا اوبرا، يبغى لهم ما اعرف شو. كل حد يبغى له شيء. خلنا نسوي ما يبغى له هذا كله ما باه. Okay كله ما باه. سوينا two guards، نقدر نجيب اثنين متعلمين، نقدر نجيب. خلنا نشوف trade جديد، route trade. مشكلة ما عندي سفن، هاي مشكلة ثانية. والمدخول اللي قاعد يجيني منه مش ذاك الزود الصراحة. لازم افكر ازيد المزارع هني ككمية، يعني اقدر اجيب هني الشارع واحط المزارع تحت. ليش اقدر احط المزارع؟ خلينا نمشي مع الشارع لحظة. نقدر نحط مزارع هني. Okay وهني نقدر نحط شو بعد قاعدين نصدر نحن؟ حليب، coffee 3000، وايد حلو. يعني نحن ملتزمين في ال contract مالنا، فبالتالي خلينا نسوي research. ما research 3 خلصوا ولا ما خلصوا؟ باقي شهرين، كل واحد باقي له شهرين. نقدر نسوي مناجم عقبها، ترى في وايد شغلات نقدر نسوي مناجم. هذا الشيبة. ايوه، research the planks technology. Okay، نبغى نسوي research حق planks اللي هي هذه. لحظة خلينا نسوي. Okay، يبغى هذا وهذا، هذا اساس اقدر اسوي research ثالث. زين، في حد يشتغل هني اصلا؟ خلنا نعطيه budget full، خلهم يشتغلون مخاطرة. نحن جايبين ندفع لهم فلوس صح؟ وما ادري وين قاعد يتمشون. يوم ادق على المبنى يقول لي اللي يشتغلون وينهم؟ حبيب والله، حبيب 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 والله. جيت جيت. زين، ما امشي يكون عندنا فلوس. شوفوا الفلوس اللي تدخل زينة، ترى قاعد يدخل علينا الحين 5000 من هني، بس ما يكفي. Okay، ranch upgrade unlocked. Ranch اللي هو هذا. الحين اظني نقدر الحين نسوي له upgrade صح؟ ولا ما نقدر؟ ولا بروح استوى unlock؟ ما اعرف والله، انا ما اعرف. اكتبوا لي في ال comment كل شيء تعرفون عن اللعبة. اكتبوا لي في ال comment، تبى تحت في ال comment تشوف كل شيء تعرفون عن اللعبة. فلازم اعرف انتم شو تعرفون عن الشغلة هاي. المهم هاي حلقتنا نحن اليوم، انا ما بطول الحلقة اكثر من هذا، بس عندنا مدخول، عندنا كذا نقدر نستمر، اتوقع نقدر نستمر في السلسلة هاي اذا ما خلص علينا الوقت. فتشوفوا شو رايكم في اللعبة، لا تنسوا تكتبوا لي comment تحت، دقوا like share subscribe، كل شيء في خاطركم، ما اعرف تدقونه الى اخره. بنشوفكم في حلقة قادمة على خير باذن الله، حياكم الله.